السلام عليكم. اليوم غادي نقدم واحد المشروب كيعالج الكحة والسعال الانفلونزا الموسمية، مجرب وفعال بإذن الله. كناخدو كاس كنديرو فيه واحد المعلقة ديال السكينجبير بودرة أو عبرة، كناخدو واحد الدرس ديال الثومة، 3 ديال الحبات ديال القرنفل ولا عود النوار، كل واحد باش كيسميه. كنضيفو واحد نص ديال الحامضة اللي كنقطعوها دواور، وتنصبوا عليه الماء اللي تنغليوه حتى تيطلق البخار. كنخليوه يرتاح ربع ساعة، كنغطيوه وغادي ندوزو للوصفة الثانية. غادي نجيب واحد الكاس، غادي ندير فيه نص الحامضة الاخرى اللي بقات، غنحاول نقطعها قطع، وغادي نضيف عليها واحد القطعة صغيرة نتاع سكينجبير طري، تنزيد عليها واحد العود ديال القرفة، وكنكب عليه ماء غليان. هنا تنخلي هذا الخليط لمدة ديال 5 ديال الدقائق، راه تيبقى دافي وتيطلقوا العناصر. كنحليه بواحد المعلقة ديال العسل الحرة، وكيتشرب في الصباح ولا وسط النهار، يعني تقدروا تشربوه حتى 2 مرات في النهار. هذا مشروب ديال النهار، راه فعال. وكنرجعوا لهداك المشروب الاول اللي درنا من بعد ما دازت مده ديال 15 دقيقه. كناخذ واحد الكاس، كنوضع فيه عود ديال القرفه ومعلقه ديال العسل نتاع النحل، وكنصفي عليه داك الخليط الاول، راه تيكون مازال دافي. تقدروا تستعنوا بالصفايه. هنا غادي نضيف واحد نص كاس ديال عصير البرتقال، وغادي نخلط المكونات حتى يذوب هذاك العسل. وهذا المشروب راه كيتشرب بالليل والاخر كيتشرب بالصباح، وراه فعال باذن الله. كنتمنى تشاركوا الوصفه مع الاهل ديالكم، وعافانا الله واياكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.